وجيت ضربت دويره في la Maison du Monde وبغيت ناخذكم معايا ونوريكم اشنو لقيت فيها. اشنو نقول لكم البنات، هنا بعدا انا كندخل كنسى راسي، المهم ما علينا. بغيت نوريكم هادشي les trucs tendance اللي دابا هما حاطين حاليا وكيتباعوا بزاف وبالجهد. شوفوا لي البنات هاد البريقات كيف ما كتشوفوا، هادو كديروا فيهم حليب اولا قهوة ديالكم اولا اللي حبيتو. عندكم معاهم les tasses ديالهم، عندكم معاهم هاد les هادو بحال كيديروا فيهم السكر، وفيهم حتى les assiettes. يعني à la fin كتكون عندك واحد le service de table زويون sympa، يعني كتحطيه في الطبلة كيحمر الوجه، وفي نفس الوقت يعني ما كيديموداش. يعني هاد la couleur انا كتعجبني، la couleur blanc cassé كيف ما كتشوفوا هنا، ولا هاد la couleur crème ما كطلعش في الراس دغيا، ماشي بحال هادوك les couleurs اللي كيكونوا يعني مجهدين شوية دغيا كيطلعوا في الراس. voilà البنات، شوفوا هاد les modèles هادو، هاد les styles راه فيهم كلشي، les assiettes وفيهم les bols كيف ما كتشوفوا هنا. هادو شوية غارقين زويونين بصراحه، يعني عندهم غير داك السليك بال doré اللي داير، يعني شوية كيدير هذاك le rappel. صراحة زويونين هاد الشكيلات هادو، ça change، يعني حتى la forme ديالهم يعني ماشي بحال الاخرين، و les couleurs كيف ما كتشوفوا هنا. هاد le vert associé معاه هاد l'assiette هادي فيها هذاك le dessin، يعني كيدير le rappel. franchement كيعجبني le style ديالهم. c'est vrai que le prix كاين، لان les modèles ديالهم شوية différents على الاخرين، ولكن يعني عندك شي حاجة unique، يعني ماشي بحال الناس كاملين. voilà كيف ما كتشوفوا هادو les verres. voilà البنات شوفوا، المهم دابا هما راه دايرين collection spéciale automne، يعني تابعين la saison، يعني دابا راه الحويجات ديال الخريف كيف ما كتشوفوا معايا هنا. راه اللوينات راه كيعطيوكم الخبار، هاد الخضيضار مع الصفيفار، يعني هادو les couleurs ديال الخريف. voilà هادشي غزال صراحه.